حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا غندر قال حدثنا شعبه عن سعد عن طلحه قال صليت خلف ابن عباس رضي الله عنهما وحدثنا محمد بن كثير قال اخبرنا سفيان عن سعد بن ابراهيم عن طلحه بن عبد الله بن عوف قال صليت خلف ابن عباس رضي الله عنهما على جنازه فقرا بفاتحه الكتاب قال ليعلموا انها سنه